اهلا وسهلا خوتي خواتاتي الغزالة ديالي في فيديو جديد مع ملكه الحمريه. اليوم غنشارك معكم واحد النهار ما نقولش لكم، والله ما نعاود لكم واحد النهار. اليوم غادي نشارك معكم، عندنا الشتا شتا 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 بزاف. mais راه كما كتشوفوا انا راه كاينه في الطوموبيل كنتسنى باش الشتا تحيد عاد ننزل نكمل الخدمة ديالي. كما كتعرفوا الخدمة ديالي خاصني نتنقل يعني من دار لدار ومن بلاصة لبلاصه. الحمد لله بعدا كاين transport، كاينه السيارة بعدا. وما كل ما كانت السيارة اش غادي نقول لكم، اش غادي نقول لكم، كل ما كان السيارة غادي نكون كل فازقه. واخا انت السيارة كاينه معايا هنايا كما كتشوفوها، ال paraguas كيف دايرة ال paraguas، ومع ذلك ما نعاودش لكم شو السبرديله، السبرديله يعني كلشي فازق، كلشي فازق، كلشي فازق، كلشي فازق. والله الا عرفتي اليوم واحد الشتيوه من البارح وشتيوه بالليل. المهم نجمع معكم واحد شوية بلا وصل الوقت. الوقت راه وصل في الحقيقه، الوقت راه وصل، ولكن عندي واحد السويعه قلت ماشي مشكل نبقى معكم واحد 10 دقائق ماشي مشكل. واحد الشتيوه ما نعاودش لكم، يا ربي تعطينا يعني على قدر النفع، يعني ما تكونش يعني بشي سلبيات. الحمد لله هاد الشتيوه راه حنا باغيينها الفلاحه. واخا حنا هنا في اسبانيا الحمد لله حنا كنبغيو الشتا هنا، واخا في اوروبا الحمد لله راه حنا كنطلبوا سيد ربي يعطينا الشتا ولكن بقدر النفع. حقيتاش لا ما كانت الشتا ما كتكونش الخدمة بالنسبة لنا حنايا كمهاجرين. بالنسبة لنا حنايا الاغلبية ديال المهاجرين كيخدموا يعني في القطاع الفلاحي، لهذا كنطلبوا سيدي ربي يعطينا هاد الشتيوه. وهاد الشتيوه راه طاحت يعني في الوقت المناسب ديالها. حقيتاش دابا الوقت ديال الزيتون، كاين الوقت ديال الليمون، الوقت ديال les fruits، كاين الوقت ديال اللوز، كاين الوقت ديال يعني بزاف. غادي تبقى غتبدا عاوتاني، غادي تبدا ال fraise، غادي يبدا arándano، يعني بصفة عامة يعني les fruits كلها. لهذا حنا كنطلبوا من الله عز وجل يعطينا الشتيوه، يا ربي يرحمنا بقدر النفع. والحمد لله طاحت هاد السيمانة ذاكرين من البارح وهي شتا خدامه، وغيكون غدا السبت وغادي تكون غدا الحد ان شاء الله، وغادي يطيح وقيله ربما حتى الثلج غدا ذاكرين غادي يطيح حتى الثلج. والحمد لله جاتنا بالسبت والحد ما كتكونش الخدمة، وعندنا كذلك الاثنين والثلاث ما كايناش الخدمة. حقيتاش عندنا هنايا واحد ال fiesta ما كيخدموش فيها الناس. كتعرفوا دابا هاد الشهر ديال 12 هنا في اوروبا كيكونوا بزاف ديال الاحتفالات، وزوينه بالنسبة لينا حنايا اللي كنكونوا خدامين، كيكونوا عندنا بزاف ديال هاد النهيرات، يومين 3 ايام نهار هكا، يا المهم كنرتاحوا فيه. كيجينا مع السبت وحد وكيجينا زوين. لهذا خوتي خواتاتي شاركت معكم هاد النهير، وباقي غادي نشارك معكم ان شاء الله اشنو كاين هنايا. اول حاجة كندير في الخدمة ديالي ملي كندخل يعني كنحاول ناخذ الحرارة هنايا، كل واحد ناخذ ليه الحرارة ديالو بهذه الطريقة. المهم الحرارة خرجت مزيان هنايا 36.5 مزيان. ثاني حاجة اللي كندير هنايا كناخذ tensión، كنعبر ال tensión نشوف حتى هو شحال فيه. ثاني حاجة كنديرها ها هو اللي خرج، هذا ال pulso وهذا 130 131 يعني، وهذا لتحت 65 ال pulso ديال القلب. كملت الوقيت ديالي، حبيت نشارك معكم هاد المنظر هذا، هاد المنظر ديال هاد الشتيوه هادي تبارك الله. شوفوا على منيضر، شوفوا على منيضر، شوفوا على منيضر. شو انا الحوايمضات الله شحال شهيت هادوك الحوايمضات، نمشي نهز غير شي جوج ولا ثلاثة. شوفوا على الحوايمضات، شو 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 على جو كيف داير، الله على جو، الله على طبيعة، الله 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 على منظر، الله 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 الله. شو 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 على مناظر وعلى طبيعة كيف دايرة. حبيت نشارك معكم هذا المنيظر ديال الشتاء. شو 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 شو, شو على منظر، شو على منظر ديال الطبيعة كيف داير، شحال زوين المنظر ديال الشتاء والمنظر ديال الجبال ومنظر ديال الضباب ومنظر ديال شو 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 شو, شو. زوين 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 هذا المنظر، الله الا احلى منظر كيعجبني هذا المنظر هذا. بالحق ما نكونش في الشارع نجري، عزيز عليا نكون جالسة ونشوف من الشرجام ولا في الطوموبيل بهذه الطريقة هذه. شوف شتيوه، شوف شتيوه، تبارك الله، يا ربي تعطيها لينا بقدر نفع يا ربي. شوف على الشجيره ديال الحامض كيف دايرة، الله شي حوامضات من تمايا، والله ما كرهت شي حامضات من تمايا، خسارة ما نقدرش ندخل. طبيعة زوينة، شوفوا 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 على الطبيعة شحال زوينة، طبيعة خلابة في الحقيقة. كيعجبني هذا المنظر، كيعجبني هذا المنظر، نبقى نشوفها من الشرجام ولا، ولكن ما نخدمش فيها، ما نقدرش. يعني كنكره انايا الشتا نكون نجري في الزناقي نخدم فيها ونفزاق وهذا، ورجليا يفزقوا عليا، عرفتوا دابا رجليا قسما بالله واحد البرودة فيهم ما نعاودش لكم. السبرديله كتدخل ليا الماء، عرفتي، باردين باردين، كنحس بالبروده، كنحس بالبروده. شو على منيضر، شو على منيضر، شو على منيضر، منيضر رائع، منيضر رائع. شو على الطبيعة كيف دايرة، شو على الطبيعة، شو على الطبيعة. خبيزه، شفتوا الخبيزه، عرفتوا في روسكم انايا ملي كتكبر الخبيزه كنقلعها ونطيبها. ان شاء الله ندير معكم واحد الوصفة ديال الخبيزه من هنا لقدام ان شاء الله، كيفاش كندير الخبيزه ان شاء الله يا ربي. كلشي موجود عندنا هاد البليصه انا اللي فيها كلشي موجود الحمد لله. المهم غادي نخليكم هاد الساعة كما كتشوفوا جيت من العمل ديالي، اش درت؟ بدلت البيجامه ديالي، غسلت يديا كما كتعرفوا الشتا والبرد، عرفتي من داك الوقت والشتا الصباح النهار كامل والشتا ما وقفاتش، والله ما وقفت. عرفتي اشنا هو الكويربو اش كيطلب؟ كيطلب شي حاجة تكون سخونة وتكون سائله، بحال شي صوبه، بحال شي الروز، الروز يكون يعني جاري كما كتشوفوا. ايوا قالت الراجل في التليفون دير لينا واحد شوية ديال الروز يكون جاري. ها هو كما كتشوفوا داروا بالدجاج muy buena pinta، يعني راه الشكل ديالو زوين كما كتشوفوا. ايوا هاد الماكلة هادي راه دارها راجلي في الحقيقة، انا ما درت فيها لا يديا لا رجليا. كما كتشوفوا لقيت كلشي موجود كما كتشوفوا. غادي نسرب البلاطو ديال خويا هو الاول. عرفتي الله طاليه تنبدا ناكل، عرفتي درني الجوع والبرد. هذا البلاطو ديالي والله الا عرفتي ما كرهتش نبدا ناكل من دابا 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 غادي نبدا ناكل دابا. طلبونا pinta، غنضرب شي جوج طباصل ولا ثلاثة اللي غنضرب. نسرب البلاطو ديال راجلي تا هويا، ها هو كما كتشوفوا. Buena pinta بيدرو. لا لا que yo me saco. ها هو ديال راجلي حتى هو قال لي انا ندير البلاطو ديالي، ولكن ماشي مشكل، انا اللي درت البلاطوات. غنخليكم، ضرني الجوع والله تضرني الجوع البرد. ضرني الجوع البرد. بدلت هو الاول حوايجي، عرفتي جات السبرديلتي عامرة بالماء تقاشري، بدلت التقاشر ديالي، بدلت السبرديله ديالي، درت عليا بيجامتي، غادي ناكل هو الاول عاد نشوف شنو غندير من بعد. المهم ال cuerpo راه دابا كيطلب ليا الماكلة، رانا ضرني الجوع. كنقول لكم بالصحة بالراحة، فيديو قادم بحول الله. والراجل ديالي كنقول لك شكرا. ها هو الطيار ديالي، ها saluda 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 comer. هو اللي كيدير ليا الماكلة بعدا، كنكون مهنية من الغديوه ملي كنجي كنلقاه ديما، والله الا كنجي كنلقاه يوميا موجد ليا الغدا فوق الطابله. كنشكرك بيدرو، muchísimas gracias por la comida. Ciao.